وحد القصد، ولا تكونن وليا لله في العلن عدوا لله في السر، لا تكونن وليا لله في العلن عدوا لله في السر. أثق يا رجل، أثق فقد مضى العمر، أثق فقد أزفت النهاية، أثق فقد غلبت الأمراض وحل العجز واشتعل الرأس شيبة. أثق يا رجل فقد مضت السنون، أثق فقد دنا القبر بشفيره وهوته، أثق فقد حان اللقاء صار وشيكا بعد حين ولن يطول، أثق ولا تكونن من الممترين واتبع النبي الأمين.